عليكم كلشي بخير، كلشي مزيان، مرتاحين، ضاحكين، ناشطين، فرحانين، كلشي في حياتكم هو هذا كيف ما بغيتو. يا ربي كنتمنى لكم كل خير وكاع داكشي اللي بغيتو يتحقق لكم. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة مروه خطيبي. وما تدوش على ال look اللي انا دايرة اليوم، هذا ماشي look، هذا غير الفيقه ديال النعاس. Anyway اليوم déjà فقت وكيف ما شفتوا غسلت وجهي، حكيت سنيناتي، صايبت الفطور ديالي، فطرت، شربت قهيوه، قاديت دماغي. واليوم it's a special video حيت دايرين like friends dinner، غادي نتعشاو ensemble حنايا وانا و des amis ديالي عند دار صاحبتي. كيف قلت لكم غادي هاد العشاء غادي نديروه عند صاحبتي في الدار عندها، هي ساكنة غير حدايا، donc انا خصني نجمع داكشي اللي خاصني باش نمشي لعندها. déjà حاطين منيو ديال داكشي اللي غادي نطيبوه وخصني نمشي عندها باش نقاد معاها ماكله. هي déjà راه بدات دوات معايا الصباح وقالت لي بلا déjà بدات في داكشي، donc نديرو عشيوه هكا زوينة. والمهم في هادشي كامل هو اننا نجمعو حنا وصحابنا ونضحكو ونشطو. وانا déjà هاد السيمانة هادي عندي weekend off، يعني سبت وحد، وانا déjà البارح ساليت كاع داكشي اللي خصني نديرو. درت facial لوجهي، غسلت شعري، عمت غسلت شعري، قاديت شفيراتي، قولي كيف جاوكم، عمرتهم شوية على المرة اللي فاتت. قولوا لي كيف جاوكم في les commentaires، واش زوينين، واش نعاود نديرهم ولا ما نديروهمش. دايرين هي غادي طيب واحد الحويجات حيت هي لبنانيه، donc غادي طيب فخده ديال الدجاج بالطريقة ديالهم، الطريقة اللبنانية مع الرز، مع كيديروا هما الرز مع الكفته. donc غادي طيبها وغادي دير واحد la salade ديالهم سميتها تبوله، وانا غادي ندير salade هادي ديال الباربه، وغادي ندير spring rolls les nems، وغادي نديرو mini pizza حيت ما نكونوش ناس كتار، غنديرو داكشي على قدنا، وغادي نديرو واحد ال cheese platter. شنو اخر؟ صافي، وغادي نجيب واحد ال bûche حلوة ناكلوها. وانتم كيف العادة غادي نديكم معايا to spend the day with me باش تشوفوا شنو غادي نطيبوا، وغادي نجمعوا مع بعضياتنا، نضحكوا هكا شوية مع بعضياتنا، نديروا كاريوكي، نلعبوا شي حاجه، المهم just to enjoy. وصافي هذا ما كان. donc غنديكم معايا وغادي تكملوا معنا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا the day how is it. وقبل ما نخرج غادي ندير السيروم ديالي اللي كنوريه ديما، هو هذا ديال Snail. وردوا بالكم من ال copie ديالو، هاد السمية ديالو خصها تكون مكتوبة هنا، otherwise it's a copy. المهم ندير 300 جوج 3. ديما السيروم ما تديروش، خصك tapoter هكا. donc غندير حتى هاد ال crème hydratante ديالو. شوفوا ليا la texture كيفاش دايرة. I love this cream. ما تنساوش العنق. voilà انا لبست هادشي هو باش غنمشي، ولكن داكشي اللي غنلبس العشية حطيته déjà في ال sac باش نديه معايا. donc غنمشي عندها هكا sportive. اول مرة نجرب هاد اللعيبة ديال ندير التقاشر هكا فوق ال collant et tout. قولي لي كي جاتكم زوينة. Ready for the day. المهم انا جيت عندها. By the way، عرفتي الفيديو، بتعرفي ان الفيديو اللي حطيناه ال vlog اللي انا وانت وسكينة كثير حبوه عن جد، اقسم بالله اجا كثير. طيب انا جيت لعندها وغادي نبداو نطيبوا الماكلة ديالنا because we have a friends dinner and it's a Christmas dinner. And we are ready to celebrate Christmas dinner. Exactly. So خليكم معنا باش تشوفوا شنو غادي نطيبوا. Okay. غادي نديرو فخاد دجاج مع رز وكفته، غادي نديرو spring rolls بال champignons vermicelles والزيتون، وغادي نديرو mini pizza، غادي نديرو salade ديال الباربه، وغادي نديرو تبوله، what else؟ Cheese platter and bûche. غتجيبها donc انا دابا غادي نبدا انا غادي، هي déjà طلقات الدجاج وما نقاد داكشي اللي خصها تقادو، انا غادي ندير les nems غادي نقادهم and من بعد نرجعوا لكم. شوفوا كيفاش كطحن. صايبنا العجينة ديال البيتزا هنا، عندنا العجينة ديال البيتزا هنا، تما اللوز والكركاع باش نقليوه. هنا عندنا la farce ديال les nems، champignons والزيتون، وغنزيد عليه soya sauce و vermicelle ونعمروهم. يلا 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 يلا. لا خطيرة. برافو برافو. شفتيها؟ علي. It's my mistake. رايحين على كارفور. غنمشيو كارفور حيت الاستاذة نسات لينا اهم حاجة في ال decoration، في ال table decoration، وضرعتها. Table runner. We lost it. ودابا غاديين كارفور باش نجيبوها. Outfit check. هذا انا وهذا جدي. Okay، بدينا كنقادو الطويبلات، قادينا هاديك وقادينا هادي، مازال ما كملناش decoration. شوفوا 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 هادشي حطينا، مازال ما شالناش الشميعات. المهم رفقاتنا عاملين لهم جو رومانسي. نحن بس بنات. شوفوا قادينا الطويبله جات زوينة، we love it. مازال ما خدمناش شميعات. كملنا الماكلة، حطينا عندنا هنا البيتزا، الميني بيتزا، هنا عندنا salade، وهنا الدجاج و les nems غطيناهم باش يبقاو سخان، والرز مازال تما، وما عرفتش شنو ديك اللي حدا la sauce ديال الرز. وصافي قادينا la table، وقادينا تما بريكه فين غنبركو حدا التلفازه ونهضروا ونضحكوا شوية ensemble. هما مازال ما جاوش حيت باقي شوية الحال، حنا دايرين مع 8 باش كلشي يجي، ماشي كلشي راه حنا غير قلال غير مع بعضياتنا، وصافي نضحكوا شوية ونجمعوا. صافي longtemps ما جمعناش. ونيت واحد صاحبتنا قريبه تمشي ترجع la France، وبغينا نجمعوا معاها شوية هكا. دابا غادي نمشيو باش نلبسو باش نوريكم ال view برا. Hi, this is me. See the view. شوفوا ال view هنا في راس العام. هادي اي دبي كيديروا فيها ال countdown 10 9 8 7، وكيكتبوا فيها happy new year. تما كيكون عامر، حنا ممكن نشوفوها غير من هنايا من البالكون. يلا دابا نمشيو نلبسو ونوجدو راسنا. حنا تجمعنا mais مازال ما حطيناش الماكلة، شوية الموسيقى وشوية الشطيح وشوية الحياة وداكشي. We were flying black, and then we had severe turbulence, super rain. I never ate this, and I really want to do this. I never ate this. We're done. I had to eat and then stopped and I was like, I'll put them in the glass. And then Dina came. She removed it and put it on her head. Let's go, let's go to the sun. I love you forever. We'll have some fun. Live happily. Please don't cry no tears now. It's Christmas, baby. My snowman and me. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fun and me? Oh boy, nobody loves me. Our Lebanese girl dancing Lebanese songs. ما فيش حاجة تيجي كده اهد. Hello back. كنتلاقاو في النهار الثاني. البارح وصلت للدار، وصلت كنت عيانة، صافي وصلت وانا نطيح النعاس حيت اليوم كان خاصني نفيق مع 7 الصباح على وديت الخدمة حيت خدامة. وصافي دابا غادي نمشي غندوز للسوبر ماركت نتقدى داكشي اللي خاصني، صافي نمشي للدار نطيب العشيوه ديالي وكنعوض داك السوايع اللي ما نعستهمش. اخيرا وصلت للدار. المهم دابا عرفتي صوتي مشى ليا البارح مع الغنى والغوات، مش صالحه مبحوحه، ما عنديش الصوت. Anyway دابا انا يلا وصلت للدار، عيانه شوية، فيا النعاس والبيت déjà مرون، donc حتى لهنايا غادي نحبس معكم la vidéo. ما تنساوش انكم الا عجبكم الفيديو تخليو ليا like، واللي ما مشتركش في القناة تشترك لتحت، تورك على subscribe وتورك على الجرس باش نبقى فيما نحط شي فيديو يوصلكم. وكنشكركم بزاف بزاف على les messages ديالكم، على les commentaires ديالكم. والمهم دابا اللي غادي ندير هو غادي نجمع بعدا بيتي شوية من الروينه ديال البارح، غناكل شي حاجة ونعس، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. Bye bye.